يلا خرجي. يعني فاش كتوحل لك العصا، خرجي من الحرام، خرجي يا عدوة الله. بوخرورو. الأعراض الجانبية جاتني. دابا تديو الأجر في هاد الفيديو هذا، نعطس قولوا لي رحمك الله، كل عطسة برحمة الله في commentaire ولا كان الأجر باش الفيديو ت recommanda. شنو الذكاء تيخدم امك؟ oui ناري على الصوت ولا عندي خاكاك مهيب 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 بحال النمر المقود. انت كتقرا على الازمات المالية، انا كنعيشهم. مزيان تعيشهم، مزيان تعيشهم. علاش؟ حيت باش ملي تجي تقراهم تلقاك انت déjà عندك expérience في الازمات المالية، ديك الساعة غتجاوب اجابه صحيحه. عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ما بقى والو رمضان وغترجع عاوتاني هاد التحفة كتاكل سبعة، وفاش كيسولوك شحال كليتي كتقول جوج. دراري رمضان جاي، فرصة من نحاس اللي باغي يضعف. او رمضان جاي، فرصة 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 باش تضعف الصاد. حاول مبقاش تاكل بزاف مورا الفطور، فهمتي؟ شوية كل شوية، ثلث للماء وثلث للهواء، صافي واحد شوية وكاك غادي تضعف مع الصيام. الصيام راه مزيان، اللي باغي يضعف وما فيه ما يدير شي ريجيم قاصح شي حاجة، غتصوم نهار كامل، وقت الفطور غتضرب تمره وكاس ديال الماء وسير تصلي المغرب ورد عليا، ورد عليا عشيرك نهار تموت وجي جنازتك. داري لا قدر الله مت انايا، اش تبغيو في جنازتي؟ شنو تبغيو تاكلوا زعما؟ المهم هبطوا دابا الكومونتيرات وقولوا لي ماذا تشتهي الانفس. غنقيد واحد la liste ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغنوفر واحد ال pourcentage ديال المال نخليه المهم الدار، نقول لهم ها اللي غتجيبوا، ها اللي تجيبوا، اللي تجيبوا، وغتجيبوا لي الطلبة كيخدموا بال rythme ديال الهواريات باش بنادم يرتاح في جنازتي. باغي تكون جنازتي احسن جنازه في العالم ان شاء الله الرحمن الرحيم. واذكروا امواتكم بالخير. الا مشيت تمت وبقاو الفيديو ديالي كيدوروا في السوشيال ميديا وما ذكرنيش بنادم بالخير، راه ما نسمح لي لا دنيا لا اخره. فاش كندير عقلي في عقلها باش ما ندابزوش وياه اخويا، كتنزل لواحد الحضيض وواحد المستوى ديال الطفولة البريئة وكتواكب مع هذا العصر، فهمتي؟ كتبقى تجاوب على قد عقلها وانت راه فاهم الحياة وطايب ودازت ودوزناها شحال هادي. الله الا كوميديا حموضه وخنونه ضراني في راسي وكنرياكت غد فوق داري. راه مريض، راه مريض. قولوا لي الله يشافيك في كومونتيرات الا كان فيكم واحد الحس ديال الانسانية. نتوما بنادم ما قدرتوش الموقف. ما هي العلاقة بين انا؟ علاقة تكامل وترابط. عرفتي علاش؟ عرفتي علاش الجواب تيخرج بدل السلاسة؟ حيت هاد الجملة ديال علاقة تكامل وترابط مشات لك اللاوعي ديالك، ولا اللاوعي ديالك هو اللي كيجاوب ديما. لو حالتي في الفرد خلي اللاوعي ديالك هو اللي يجاوب. وبالنسبة للناس اللي عندهم جهوي طايح والمراقبة المستمرة الاولى طايحة وخايف تسقط في الباك وخايف من والديك يسوهوك، عندي لك حل، حل جميل جدا ومجرب. غادي تهرس، فهمتي؟ غتهرس. شو كدير لها؟ تلاح من الدروج ولا تلقى شي طوموبيل ولا شي لعيبة بحال هكذا، باش مني والديك يسولوك علاش سقطت يقول لهم تهرس، ما بقيتش كنواكب الدروس وداك الشيء وتراكموا عليا وما جابش الله، وتعاود العام الجاي ان شاء الله وتجيبو الباك ان شاء الله. هذه الخطة هذه جهنميه والله، ما بقى حتى شي واحد عمرو قالها لكم. حنا كنفكروا ليكم، كنفكروا لشباب المستقبل. واخيرا دخلت في علاقة. كوميديا قتلتينا بالضحكه. واش دابا واحد مخنوق وفيه الخنونه غيضحكوا هادشي؟ ويلاه ضارب رينو ميسين غيضحكوا هادشي؟ سيروا اصاحبي واكبوا العصر وحاولوا تجيبوا المغربي المغربي بي المغربي اللي كيخرجت هاد المغربي بي. ما عليناش، حاولوا تجيبوا للمغربي شي حاجة اللي غتضحك وتكون زوينة، فهمتي؟ راه صعيب تضحك مغربي مريض بالرواح حاليا وغلاء الاسعار. كيفاش بغيتي هاد المغربي يضحك؟ اقول لي كيفاش. انا حاليا تقاشر اللي جاو بسم الله، ما تنعسوش بالتقاشر. على ما قالوا باللي كتسد المسام الجوفيه ديال التنفس ديال الارجل، فهمتي؟ تقدر تسبب لك في اختناق داخلي، على ما قالوا الله اعلم. المهم ما تنعسوش بهم. انتي باش كيبدلك؟ ايوا الاذواق راه تختلف صديقي العزيز، فهمتي؟ ديما الانسان كيواكب العصر، كيبقى يواكب العصر، فهمتي؟ ما بقاتش في الوجه عاوتاني، راه ما بقاتش في الوجه، بقات في la mentalité. C'est une situation de mentalité. هذه لغة ينعل امك. الكوزينة ديال هذيك اللي كدير الحاجة وما كترجعهاش. الجيران اللي كيجيو عندنا، العيالات اللي كيجيو تسلفوا من عند الوالدة، شحال من خريه ديتوها باقي ما رجعتوهاش. واحد المقله ديال الطاوس بعدا من شتاش من 2006، اقسم بالله دراري، واحد المقله ديال الطاوس كانت عندي، عطات لي واحد القوريه. واحد الكاس ديال الطاوس حتى هو داوه، مابقاوش جابوه. واحد الطبسيل صدقنا فيه كسكسو على سميره، ما جابتوش. ومالكم عليها؟ اللي تسلف شي حاجة يردها. ك la monnaie ديك النهار سلفنا لواحد القوم، سلفناه ليهم وغبروا غبروا بحال قوم ياجوج وماجوج، ما بقيتيش تلقيه. كيفاش عرفتي بلي باباها طالب فيها 800 مليون؟ تمشي تقود يا باها 800 مليون، غتخرى ليا اللويز. اش تصنع؟ اش 800 مليون؟ 800 مليون راه نمشي للخليج نلقى اجي انتي اجي انتي اجي انتي، يلا طلعوا نضرب ربعه ونزيد بحالاتي داكشي ديال الصراع. 800 مليون، 800 مليون ندير بها projet في السعوديه، نحل بها. لا بلاش. فاش كتقول لك صاحبتك كنموت على المشاش وكتجاوبها حتى انا بحالك، المش ديال الدرب اللي كتضل تجونغلي به. اجي بعدا، كاين شي دري كيموت على المشاش؟ واش كاين شي دري كيموت على المشاش؟ تا وليتي بنت lesbienne، lesbienne انت اخويا، lesbienne. بلا ما يجي يقول لي شي واحد lesbienne كتقال البنات، انا عارف علاش قلتها. ها هو دابا فرحان، وفاش تجي مو تسول فيه ولا تسلم عليه يبقى عليها بخير بخير بخير، خليني عليك الوالده. دريس دريس ظريف، الله يعمرها دار، الله يعمرها دار. السيد دماغ واخا هكاك. الدراري ما فاهمينش واحد القضيه، الوالدة ديالو راه كتحاول تواكبوا العصر، فهمتي؟ كدوي معاه، كتخليه يدخل ديك ال situation ديال ال communication باش الدري ما يبقاش منغلق على راسو، فهمتي؟ التوحد راه ماشي مرض، راه فيا التوحد انا، فهمتي؟ انا بوحدي وجالس في الدار وما كنهضر مع حتى شي واحد، راه ماشي مرض. هذيك الخلوه، فهمتي؟ سير التخلوه، التوحد هو هذا، يعني كتاخذ واحد الراحه، ما كتبغيش تدوي مع شي حاجه. انا غندوز واحد الفيديو اللي طلع ليا دابا، غندوز واحد الفيديو نوريه لكم ديال دريس نيت تيليشارجيو ديك النهار، بغيت ندوي عليه وما ما كتبش، دابا غندوي عليه بلاتي. سبوفي خويا، انا صيفط لك هاد اللعيبة هادي. لو داك الفيديو لا باقي عندي، يا ربي نلقاه هنا. البشر ما كنرتاحش معاهم، كيعجبني ندور بوحدي، كيعجبني نرتاح بوحدي. يعني الدري كيبغي يبقى بوحدو، فهمتي؟ مهني راسو، ما عندوش مع البشر. احسن حاجه، اقسم بالله، البشر ما عنده باش يفيدك. الراحة النفسية وكتخلوى مع راسك وكتبدا تفكر في ما لك وما عليك، احسن حاجة هي التخلوه. راه كاين ديك التخلوه غيفهمها حاجة اخرى منك المولاك. التخلوه هي زعما تمشي بوحدك. شحال هادي كان الطالب الذكي والهاتف النقال، دابا ولا الهاتف الذكي والطالب النقال. هادي عميقة، هادي عميقة، وقليل اللي غيفهمها ما بين السطور، قليل اللي غيفهمها ما بين السطور. بدانا مطالعة بنقيل وكيفاش باغي يخدم في وظائف عمومية. تخيل دابا pilote داخل بالنقيل ما يهبطهاش، او داخل لي الله وصافي. والله قوادت علينا. غسكت غسكت الدراري، الا مبقاتش لي شي فيديوهات ولا شي حاجة مورا شهر 7 ولا 8، عرفوا خوكم راه مات، حيت انا ناوي عليها، ناوي عليها، فهمتي؟ ورجلي بداو كيبردوا عليا مؤخرا، والله حتى الموت بدات كتدخل بشي 40 يوم، 40 jours حسيت بهاد الايامات هادي. ومسامحه مسامحه، ضحكنا على شي واحد ولا شي واحد تقلق من جهتنا ولا زعلنا ضاغينا، يديك فيهم مسامحة اخويا، راه ما غديو معنا غير شبر، راه ما غديو معنا غير شبر.